سلام سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير خواتاتي. اليوم راني جيتكم بهذا الكيك تاع ال fraise، واحد البنه ما نحكي لكمش، رائع رائع. جربوه وكاع رجعوا لي بالخبر. هنا يا خواتاتي ما تنساونيش غير ب j'aime وتعليق و partage الفيديو الى عجبكم اكيد. اليوم ان شاء الله خواتاتي راح نعطيكم كامل اسرار لنجاح الكيك نتاعكم. تبعوا معايا خطوة بخطوة واحتفظوا بهذا الفيديو، راح تسحقوه اكيد. راح يجي اعياد ميلاد تاعكم، تاع احد من العائلات تاعكم، راح تحقوه. هنايا كما راكم تشوفوا جبت ربع حبات تاع بيض، فصلت الصفار على البياض. حنايا حرزوا البنات، تهود كثرة تاع الصفار راح البياض تاعكم كاع ما يطلعش. جبت هنا ربع حبات بياض وربع حبات صفار، خليت كل وحده على جهة كما راكم تشوفوا. درت رشه نتاع ملح. هنا البنات ال bol تخلطوا فيه القطرة تاع ما تكونش كاينه فيه باش البياض تاعكم يطلع غاية. خواتاتي صاي تبعوا معايا كاع هادو les astuces للنجاح. هنايا طلعت البياض تاعي. هنايا اللي طلعوه غاية الغاية، كي تشوفوه صاي بدا يطلع وبدا يدير هذيك الرغوه، غادي نبداو نديرو في السكر تاعي. هنايا السكر راح نحتاجو تقريبا 150 غرام نتاع سكر. انا هنا البنات نخدم كلشي بالميزان، وننصحكم تشرو الميزان تاعكم، راش ينقام غالي. شرو هذاك تاع 50,000 ولا 60,000 وديروا به. حاجة كي ديروها بالميزان البنات والله الا تستقلكم وتجيكم شابه. هذه هي البنات، طلعوا البياض تاعكم بالسكر تدريجيا، قعدوا تزيدوا فيه حتى تشوفوه طلع لكم غاية. هذه المرحلة هي المهمة لنجاح la génoise نتاعنا. من بعد البنات رحت جبت هذاك الصفار اللي خليته على جهة، قعدت نزيد غير بالحبه، ما ديروش دفعه واحدة، غير بالحبه البنات وخلطوا، غير بالحبه وخلطوا. ومن بعد هنايا البنات راح ندير مغرف صغيرة نتاع la vanille ولا l'arôme اللي راكم باغينه. انا هنا درت arôme تاع البندق، يمد فيه واحد البنه ما نحكي لكمش. ولا البنات ما تكثروش بزاف، l'arôme هذا يطلق المرورية نتاعه، ديروا غير شوية. من بعد جبت هنايا 150 غرام تاني تاع فرينه، صفوها البنات. هنايا هذا السر الثاني، السر الاول طلعوا البيض غاية، السر الثاني هو صفوا الفرينة تاعكم. والسر الثالث اكيد كي تبداو تخلطوا البنات جيبوا spatule ومن بعد قعدوا من تحت للفوق، من تحت للفوق، حاجة تخلطوها. الا خلطتوها هذاك اللي طلعناه البياض غادي كاع يعاود يهود لكم. من بعد البنات كي خلطنا كيما راكم تشوفوا خواتاتي، رحت جبت السني اللي راح ندير فيه. انا راح ندير البنات اليوم layer cake كيما راكم تشوفوا بهذا السني طويل راه يتباع البنات. انا شريته هذا 45 mille وكاين صغير عليه 30 mille و 35 mille. وهكا البنات حطيت الخليط نتاعي ودرت البنات في الجوانب papier cuisson هكا باش كي نقلعه يجيني ساهل، و même هذا ال moule من تحت فيه هذيك اللي تنقلع هكا باش يجيني ساهل البنات. وبعد خليته يطيب باش نشعل عليه البنات انا من تحت، كي نشوفها طلع نشعل عليه يحمر من فوق شوية ونقلعه. بعد نخليه يريح. هنا وجدت ال sirop نتاعي. هنا كما قلت لكم خواتاتي درت هنايا كاس تاع سكر وزوج كيسان تاع ماء وخليته يطيب لي. الغليه الاولى غليه الزوجة طفوا عليهم، تخلوش بزاف. ومن بعد وجدت الكريمة، انا نديرها غير بكريمه الشونتي ويجي بنين. هنا درت زوج كيسان تاع بودره الشونتي ودرت كاس تاع الماء يكون بارد البنات. هنا خلطت حاجة خفيفة عادك باش بديت نطلع بال batteur كما راكم تشوفوا خواتاتي. درت غير كاس تاع ماء. دروك الكاس الزاوج غادي نديره البنات تدريجيا، تبعوني مليح ما نديرهش كاع، تدريجيا نقعد نخلط غير بشوية غير بشوية بشوية. كي تشوفوا صاي بدا يخفف لكم تم حبسوا صاي هكا باش الكريمة الشونتي تاعكم تجيكم بزاف. parce que الا درتو فيها زوج كيسان تاع بودره الشونتي مع كاس تاع الماء غادي تجيكم قليله بزاف، صاي ما غاديش تقدكم في الكيكه نتاعكم. هذه هي البنات. بعد جبت les fraises تاوعي قطعتهم كيما هكا صغير، درت عليهم هنايا تقريبا زوج مغارف تاع سكر ماشي معمرين بزاف، وخليتهم على النار. دوك هو بعد يطلق هكا الماء تاعه وكاع وخلوه يبرد، تخلوش بزاف فوق النار حبيباتي. صاي هنايا رحت جبت الكيكه تاعي بعد ما خليتها تبرد، غطيتها عفوا بال sachet هذيك وخليتها تريح هنايا ليلة كاملة. بعدها رحت قطعتها بهذا الشكل كما راكم تشوفوا. وهنايا كلشي راه واجد لي، هنايا الشونتي تاعي واجدة، ال sirop تاعي خليته يبرد، وهذيك تاع les fraises خليتها تبرد. جبت هذا الحبة الاولى حطيتها من تحت كما راكم تشوفوا، شربتها هنا غاية. انا هنا ال sirop تاعي ما ندير عليه والو حبيباتي، وانتم لكم الاختيار، تنجموا ديروا l'arôme تاع les fraises، نجموا كيما تحبوا حبيباتي. هذه اذواق. انايا جبت ال crème chantilly درتها فوق كاع الطبقة الثانيه، بعد الطبقة الثالثة درت هذيك la crème تاع ال fraise درتها، وكيما هكا نقعد نكمل حبيباتي كيما راكم تشوفوا في الفيديو. l'essentiel البنات، هنايا راني مديت لكم كامل اسرار لنجاح la génoise. ça y est حبيباتي، تبعوا الخطوات وراح تنجحوا فيها كامل حبيباتي. ça y est، هنايا كما راكم تشوفوا خواتاتي كملت، قعدت نكمل فيها. بعد هذه الطبقة الاخيرة ما نشربهاش، ندير عليها directement la crème نتاعي. وهنايا البنات اللي قلكم les spatules باش تجيكم شابه، باش تسقموها كاع كما راكم تشوفوا هنايا. هنايا بعد ما سقمتها رحت دخلتها في الثلاجة تقريبا 30 دقيقه، ومن بعد خرجتها وعاود درت الطبقة الثانية تاع la crème. ومن بعد حبيباتي هنايا التزيين، لكم الاختيار في التزيين. انا هنا شي درت crème chantilly هكا من الفوق، زوقتها كما راكم تشوفوا، وزدت ثاني درت من تحت، هيا وفي الوسط درت les fraises نتاوعي هادوك اللي درتهم طيبتهم بالسكر وكاع. وهذه هي البنات كما راكم تشوفوا خواتاتي، راح تجي فيها واحد المذاق رائع. شفتوا ما فيهاش كاع تكلفة بزاف، بصوالح خفاف. درت غير crème chantilly، ما درت حتى كريمة واحدة اخرى اللي تكلفكم بزاف. crème chantilly راهي بالماء، ما درتهاش ما بالحليب. وباش نقول لكم البنات، انا عن تجربه، crème chantilly بالحليب بالماء تجيني شابه على بالحليب. شكون اللي تجيها شابه تقولي في commentaire. المهم البنات، هنا بعد ما قطعتها شوفوا لي من الداخل كيفاش جات رائعه، ما نحكي لكم، جات مشمخه، الله الله عليها. لا عجبتكم الوصفة ما تنسونيش خواتاتي غير ب j'aime وتعليق و partage الفيديو، ونلتقي في وصفه اخرى.